السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كون مقدر، راه ماشي اي واحد كيستاهلك. كاين فرق كبير وكبير بزاف بين انك تكون محبوب وبين انك تكون مقدر. المحبة سهلة، كتجي بكلمة، بنظرة، بابتسامة، وحتى بلحظة اعجاب عابرة. اي واحد يقدر يقول لك كنبغيك، واي واحد يقدر يحس بيك في واحد اللحظة ومن بعد ينساك كأنك عمرك ما كنتي. ولكن التقدير ماشي كلمة، التقدير موقف، التقدير ماشي إحساس كيجي وكيمشي، التقدير هو اختيار كيتعاود كل نهار. التقدير هو ملي كيشوفك شي واحد وانت ضعيف وما كيحتقركش، كيشوف التعب ديالك وما كينساهش، كيشوف مجهودك ولو كان صغير وكيكبرو في عينيه. التقدير هو ملي كتكون غايب وكيبقى الذكر ديالك زوين، وملي كتكون حاضر كيعرف قيمتك وما كيتعاملش معاك بحال شي حاجة عادية. راه ساهل تكون محبوب، ولكن صعيب تكون مقدر، حيت بزاف ديال الناس كيبغيوك على حساب كيفاش انت كترضيهم. ولا تبدلتي ولا عييتي ولا وقفتي العطاء كيتبدل حتى شعورهم، ولكن اللي كيقدرك كيبقى معاك حتى من اللي ما كتعطي والو، كيبقى باغيك حتى من اللي كتكون ضعيف، وكيبقى واقف حداك حيت انت هو انت، ماشي حيت شنو قدمتي. دير في بالك حاجة مهمة، اللي ما كيقدركش راه ما كيعرفكش مزيان، واللي كيعرف قيمتك عمره ما غادي يغامر يخسرك. ما تحاولش تبقى تبدل في راسك باش تبقى محبوب، حيت اللي غادي يبغيك غير على حساب نسخة مزيفة منك راه غادي يكرهك نهار تبان على حقيقتك. كون انت وبعد على اي بلاصة كتحس فيها براسك عادي، حيت انت ماشي عادي، وانت تستاهل تكون مقدر، مسموع ومحترم. وما تنساش القلب اللي كيقدرك ما كيجرحش، والانسان اللي كيشوف قيمتك ما كيضيعكش. في الحياة ماشي مهم شكون بغاك، المهم شكون عرف قيمتك وبقى. وفي الأخير اختار تكون إنسان مقدر، واختار أكثر الناس اللي كيقدروك، حيت التقدير هو الحب الحقيقي اللي ما كيموتش.